يعني بيتكلم فيه على الفيتش والتورسز. ايه موضوع الفيتش والتورسز دي؟ هنتكلم الاول على يعني ايه تولرانس، يعني ايه سماحيه، وبعدين بعد كده يعني ايه فيت ازواج او الجزئين يركبوا مع بعض بقى، زي ما احنا كنا بنتكلم على المواضيع اللي قبل كده، ان احنا عايزين نعمل اسمبلي. فلما عايزين نعمل اسمبلي يبقى في قطعه ليها ابعاد وفي قطعه ليها ابعاد اخرى. القطعه الاولانيه دي هيبقى ليها حاجه اسمها التولرانس، والتانيه هيبقى ليها حاجه اسمها التولرانس سماحيه. سماحيه في ايه؟ في البعد. يبقى بالتالي دي هيبقى ليها مجموعة أبعاد، والجزء الأولاني والجزء الثاني هيبقى ليه مجموعة أبعاد. طب لما نيجي نوفقهم بقى مع بعض، نوفقهم إزاي؟ هنتكلم على التورنس المحاضرة، بعدين نتكلم على الفيتس الواحد في المحاضرة ومع الأسمبلي. وبعدين بعد كده التورنس دي هنتكلم عليها في حاجتين. هنتكلم على حاجة اسمها دايمنشن. Dimensional tolerance. ونتكلم على حاجة اسمها geometrical tolerance. زي ما احنا عندنا tolerance سماحيات في الأبعاد بتاع الجسم، هيبقى برضو عندنا سماحيات في الجيومتري الهندسية. الخط ده بيوازي الخط ده، أو السطح ده بيوازي السطح ده. السطح ده متعامل على السطح ده، الدايره دي كبيره استطاره او مش كبيره استطاره، الدايره دي والدايره دي او الاسطوانه دي والاسطوانه دي، الاثنين كو سنتر او كو اكسل مع بعض. ونتكلم بقى على حكايه ان احنا نحط الحكايه دي على الرسم ازاي. يبقى نتكلم على الجيومتريكال تورنس. يبقى لما نيجي نتكلم على التورنسز هنتكلم على الدايمنشنال تورنس وعلى الجيومتريكال تورنس. بس لما نيجي نتكلم على الدايمنشنال تورنس هنتكلم بقى بحاجه اسمها فيت. يبقى ده الجزء الاولاني اللي احنا هنتكلم عنه. بعدين بعد كده هنتكلم على حاجه اسمها ماشين باركس. علامات التشغيل اللي هو ايه بقى؟ ايوه مثلا انا هشغل الجزء ده كده واحط عليه ابعاد، احط عليه ابعاد، والابعاد دي هيبقى ليها سماحيات. سماحيات دي اجيبها ازاي انا بقى؟ واحطها ازاي على الرسم بتاعي؟ لو كان الرسم الاولاني خالص اللي انا وريتها لك واحنا في التدريب الصيفي، وريتها لك في اول الترم اللي فات. بس عشان النهارده مفيش كذا شو، فيبقى ايه؟ هبقى اوريها لك بعدين. بعد ما نتكلم على الايه؟ الجزء بتاع الديتيل برو. هنتكلم على الماشين ماركس. لما نيجي نتكلم على الماشين ماركس تقول الجزء ده هيتشغل ازاي؟ وهيتشغل على انهو ماشين؟ ولما يتشغل على الماشين دي نطلع منه التولرنس ازاي؟ سواء كانت التولرنس دي جيومتريكال او دايمنشن. يبقى هيبقى الموضوع ده كله على الارض بعضه كده مربوط ببعض. يعني ايه؟ يعني نيجي نحط ماشين ماركس على الجزء بتاعنا ده، هتقول ان الجزء ده هيتشغل والتشغيل بتاعه هيبقى له درجه دقه معينه بناء على مين؟ بناء على التولرنس. والدرجه الدقه بتاعتنا دي لما نيجي نشغلها شغاله على الماكينه الفلانيه. يبقى ده الكلام اللي احنا هنتكلمه على الماشين ماركس. وبعدين بعد كده بعد ما نخلص بقى الفيتس والتورنس والجيومتريكال تورنس والماشين ماركس، نتكلم بقى على حاجه اسمها ديتيل دروينج. والديتيل دروينج ده عمالين نرسمه بنرسم قطعه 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 واحده، ما بنرسمش مجموعه قطع. يبقى نرجع تاني بقى نرسم القطع قطعه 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 واحده. اللوحه هيبقى عليها قطعه واحده بس، عليها تولرنس وعليها فيتس. التولرنس دي شامله دايمنشن تولرنس وجيومتريكال تولرنس، ومحطوط عليها كمان ماشين ماركس. يبقى دي اللوحات ما تبقاش بقى زي عادي، تبقى زي انجينيرنج دروينج. يعني الانجينيرنج دروينج انت كنت يا دوبك بس مجرد انت تعمل شويه خطوط وتقول خلاص ادي اللوحه بتاعتي، انت فاهم الرسمه دي؟ اه بشكل عام فاهم الرسمه. لكن لما نيجي في الديتيل دروينج هو زي الانجينيرنج دروينج، لكن مضاف عليه الكلام اللي احنا عمالين نقول ده فيتس وتولرنس ومنشن تولرنس وفيزيكال تولرنس ومنشن الرسمه من غير الكلام اللي احنا عملناه ده، اللي هو اللي احنا عمالين نقول عليه بدون الكلام ده كده ما تبقاش ديتيل دروينج، تبقى انجينيرنج دروينج. انجينيرنج دروينج ده بتاعك انت. يبقى انت لو رسمت الرسم فيت تمام التمام احسن من الوضع عندك وما حطيتش عليها الداتا دي البيانات دي، يبقى بالتالي انت ما خدتش عليها درجات خالص. السؤال ده بيبقى في الامتحان عليه تقريبا حوالي تلت الدرجه، او يعني احيانا بيبقى اكثر من تلت في سنه الحياه.
سنتين او اكثر من سنتين سن صغير بالكمية عشان احنا بناخد فيه الجزء الاولاني السن بناخد عليه الترم الاولاني الجزء الترم الثاني والفكس والطرس او بتدرعوه ده بناخد عليه برضو حوالي اقل شوية من الترم الثاني يبقى بالتالي لما نيجي نقسمها كده المجهود بتاعنا يبقى تقريبا تلتين وتلت او يعني حاجه قريبه من كده شويه 60% و 40% بس حاجه مش كده كده 65% و 35% على ايه؟ على الايه؟ السؤالين دول لان الامتحان زي ما هتشوف انت كده في الاخر هجيب لك برضه صوره من الامتحان بتاع السنه اللي فاتت مثلا او السنه اللي قبلها او حاجه كده ونجيب لك الفورم بتاعك الفورم بتاعك الامتحان في الغالب العام انا مبغيرهوش يعني انا بقالي الفتره اللي انا عمال ادرس فيها بالرسم ساعه ما انا مسكت رسم ميكانيك دي انا ما بغيرش الفورم خالص هم سؤالين السؤال الاولاني على السيفل جروب والسؤال الثاني على السيفل جروب ما غيرش انا ساعه قعدت شويه فتره كده ما بدرسش الرسم هنا في حد من الزملاء اللي بدرسه يعني غيرت شويه بس انا لما رجعت مسكت الماده بقى رجعت تاني للايه للشكل بتاع الامتحان يبقى ده ايه برضه العمليه التنظيميه كده بتاعت الايه الترم ده يبقى ده كده حد له سؤال على الكلام اللي انا قلته ده ايه بقى ايه على السبرينج جروب؟ ايه حكايه السبرينج ده بقى؟ السبرينج ده عباره عن جزء ميكانيكي مخصوص شكل له اشكال معينه كده له سبيشن محدده مهمته انه يعمل ابزوربشن للانرجي او الباور يعني ده يمتص طاقه ما يمتص طاقه دي يعني ده ايه يحتفظ بيها شويه لغايه لما تشيل احنا الفورس اللي عليه دي يروح راجع تاني زي ما السوسته بتاعت القلم اللي حضرتك بتعملها دي فتلاقي عندك قلم سوسته فتدوس على النهايه بتاعت القلم ده كده يروح السن طالع مجرد ما تدوس عليه مره ثانيه يروح السن داخل مكانه اللي حصل ايه ان انت عملت ابلايد للفورس على السبرينج ده فالسبرينج امتص الطاقه دي واحتفظ بيها لغايه انت لغايه ما حضرتك تروح شايل عليه الفورس يروح جاي تاني لمكانه يبقى ده المهمه بتاعت مين؟ بتاعت الاسبرينج. الاسبرينج ده بقى له انواع يعني بقى في الرسم هيبقى صعب علينا ان احنا ناخد كل انواع بتاعت الاسبرينج لكن في البدايه كده نقول لك ان الاسبرينج بصفه عامه كده بيبقى ثلاث انواع الثلاث انواع دول كل نوع منهم له برضه مجموعة من التصنيف كده، فاحنا عندنا أول نوع منه بنسميه هيليكال سبرينج. إيه الهيليكال سبرينج ده؟ الهيليكال سبرينج نروح بقى نفتكر يعني إيه هيليكال؟ يعني ده حاجة حلزون، إيه الحلزون ده؟ الحلزون ده زي ما إحنا كنا اتعلمنا في الترم الأولاني إنه الجزء بتاع التريدنج بنعمل فيه تجويف على شكل حلزون، يعني على شكل حلزون؟ يعني على شكل انه لو انت مسكت البدايه بتاعت الحفره اللي احنا عملناها دي ومشيت وراها تلاقيها ماشيه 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 ملهاش نهايه. نهايتها فين؟ لما الجسم ينفك. طب بس تعمل ايه؟ بتعمل حركه دورانيه، الحركه الدورانيه دي ليها بيتش، ليها فتره. كل ما نلف لفه يقوم يتحرك الجزء بتاعي ده انا كنت هنا لو لفيت لفه ما ارجعش تاني هنا لا ارجع تاني تحت شويه قد ايه؟ قد البيتش قد الخط عشان كده نقول ان لو انت حضرتك جبت مسمار وصابونه والمسمار ده لفيته لفه كامله ايه اللي يحصل؟ المسمار ده يتحرك مسافه مقدارها قد ايه؟ قد البيتش او لو انت حركت المسمار وثبته كده ما يعملش حركه خطيه الصامولة هي اللي تتحرك مسافة البيتش أو لو احنا عملنا العكس حركنا الصامولة لفينا الصامولة ممكن المسمار هو اللي يتحرك مسافة اسمها البيتش أو ممكن يحصل حاجة ربط إيه هو؟ إن أنا ممكن أحرك الصامولة دي والصامولة تلف
وتتحرك حركه البيتش. يبقى دول الاربع حركات اللي كان ممكن نحصل عليهم من الهيد تشيك او الشحن الحلزون. طب في السبرينج في السبرينج نفس الحكايه. هو ايه؟ هو روح بص حضرتك على الشوسته بتاعت القلب ده، تمسك اولها كده واخرها كده وشدها. لو شدتها بقى ايه؟ بقى خط واحد، ما هوش مقطوع، مش مقطع. جبناه وعملناه، عملنا ايه؟ رحنا لفينه زي ما عرفت تجيب خيط كده وتلفه على صباعك. تلفه على صباعك بس بشرط. ايه هو الشرط؟ انه ما يبقاش الخط او الخيط ده ما يبقاش فوق بعض، لا يبقى جنب بعض جنب بعض جنب بعض جنب بعض. ولو انت قدرت تسكته زي ما هو كده طلعته من صباعك يطلع ايه؟ يطلع شكل. فالسبرينج ده الهيليكال ده بيبقى عندنا منه ثلاث انواع. اول نوع بيبقى الكمبريشن تنشن هيليكال. التنشن هيليكال ده بيعمل ايه؟ نفس الكلام كده. بس بيستعمل ايه بقى؟ بيستعمل العكس بقى مكان الكمبريشن ده. بيستعمل ضغط. انت السبرينج بتاع اهو انا اضغط عليك هنا واضغط عليك هنا يبقى فوش الاثنين مع بعض متراقين في اكشن برضه خلي بالك. بس الاثنين متراقين بحيث انه يعمل ايه؟ يضغط على السبرينج. شلت الفورس ارجع تاني زي ما كان. طب امال التنشن؟ التنشن العكس. اللي يحصل انا عامل له عليه من هنا وعامل له عليه من هنا. العليه اللي فوق دي والعليه بتاعت دي تسمع ليه؟ انه السبرينج ده ينشن. زي بتاعت الميزان كده، عارف الميزان اللي هم بيرفعوه كده بيشيلوه كده وتحط عليه حمل، فالحمل ده يجرى ايه؟ يروح شال الجسم ده لتحت. طب شيل بقى الحمل، ايه اللي يحصل للسبرينج ده؟ يطلع كده. يبقى ده اسمه ايه؟ يبقى ده اسمه تنشن هيليكال سبرينج. وبعدين بعد كده عندنا سبارك. ايه السبايرال ده؟ ده جزء من التورش، او ممكن نقول ده كده يعني السبايرال ده مع جزء تاني تورش. الاثنين دول بيبقوا حاجه واحده. فممكن نقول انه السبايرال ده بنعمله لوحده سبايرال، وهنا نعمل تورش. الاثنين دول بيعملوا حاجه واحده. السبايرال ده والتورش ده بيعملوا حاجه واحده. ايه هو؟ روح كده عندك في البيت وروح امسك مشبك غسيل. عارف مشبك غسيل؟ شوف مشبك غسيل قبل كده؟ ده المشبك الغسيل ده كان فيه ايه؟ في برضه عندنا كده مشبك بتاع الورق، عارف المشبك بتاع الورق؟ اللي يحصل ايه؟ تدوس عليه من ناحيه كده ويقع من ناحيه كده. لو بعدين بعد كده شيل البورشن هنا يروح راجع تاني. مشبك الغسيل نفس الحكايه. بس كل حكايه البورشن ده بيبقى عامل ايه بقى؟ هو ده المكان بيستعمل كومبريشن فورس، ده بيستعمل تنشن فورس، ده بقى بيستعمل ايه؟ بيستعمل تورشن فورس. يبقى بقت الفورس عباره عن فورس دورانيه. يبقى ده بيستعمل فورس دورانيه. طب السبايرال ده هو نفسه هو بيستعمل برضه فورس دورانيه. ايه الفرق بقى بين ده وبين ده؟ تلاقي كده انه التورشن ده مبني ان نعمل حاجه بالشكل ده كده، نلاقي حاجه كده. ايا كان دي اللي فوق دي ولا دي اللي فوق دي بقى ماهيش مشكله. ايه اللي بيحصل؟ ان حضرتك لو انت مسكت على الطرفين دول وشديت عليهم كده، ايه اللي يحصل للدايره دي؟ الدايره دي تفضل دايره زي ما هي؟ لا تتغير. ايه اللي يحصل لها؟ يحصل لها تورش. يبقى انت عملت لها تورش. طب امال التنشن ده؟ التنشن ده هتلاقي بقت حاجه ثانيه. انا بس عايز اقول لكم بس من كده كلها عشان نحسبها كلها مع بعض. بقت هتلاقي حاجه بالشكل ده كده. يبقى له مشبك حاجه بالشكل ده كده.
امال الكومبريشن ده، الكومبريشن ده مفيش حكايه دي كده، لا الكومبريشن ده بيبقى حاجه بالشكل ده كده اهو، وبرده نفس الكلام ده كده. ايه عشان كل ده معمول منين؟ من سالب ده واير. الواير ده ممكن يبقى سيركلر، ممكن يبقى سكوير او مربع، يعني مقطعه يبقى دايره او مقطعه يبقى مربع. لا عملنا حاجه بالشكل ده. حاجه بالشكل ده كده، يبقى ده بيسموه كومبريشن هيليكال سبرينج، ده بيسموه تنشن هيليكال سبرينج، ده بيسموه تورش هيليكال سبرينج. بعدين السبايرال، السبايرال ده بقى ايه؟ اه ده زي اللعبه بتاعت زمان لما كنت بتقعد تلعب عندك لعبه كده في البيت ولا حاجه وتقعد تلعب بيها، وتلاقي بتاع الارض يقعد يتنطط كده ولا مش عارف ايه ولا يعمل ايه. ده حاجه بالشكل ده كده، كل ما تقعد تلف تلف السبرينج ده، تلف السبرينج ايه اللي يحصل؟ المسافات اللي بين الفلات ده بتتغير، وبعدين بعد كده طبعا سيبه يتحرك، تلاقي القرد عمال يجري ويتحرك لغايه لما فين؟ لغايه لما السبوره بتاعه يرجع تاني لحالته الطبيعيه اللي هو ايه؟ الفري لانس او الفري شيب اللي احنا ايه بنتكلم عنه. يبقى دول نوعين كده. النوع الثالث من السبرينج اللي احنا بنسميه اللامينيتد، وحاجه يسموه ليف. ايه الليف ده بقى؟ ده وانت حضرتك كنت ماشي كده في وانت ماشي في السكه كده، روح بص على عربيه كده ولا حاجه بتاعه نقل. بص على العربيه دي من تحت كده، تلاقي عندنا حاجه بالشكل ده كده. حسب بقى ايه الفورس اللي بتبقى موجوده بتقدر عدد الورقات اللي موجوده عندنا. وبعدين بعد كده بقى ممكن ده يكون المسمار، واحيانا كتير الافضليه ان احنا بنروح جايبين عليه كليبس كده، ونروح جايبين برضه كليبس من هنا عشان ايه؟ عشان الورقات دي ما تبقاش ايه؟ ما تبقاش مقطعه. يبقى ده كده. طيب النوعين دول اللي هو السبايرال ده واللامينيتد ده، ده بيسموه فلير، احيانا ده بيسموه فلير. ليه؟ عشان بتبقى الكروس سكشن اريا بتاعه عباره عن حاجه زي المستطيل كده. طبعا ما تقدرش تقول المستطيل قوي ليه؟ لان انت لو عملت الكروس سكشن اريا بتاع ده، او عملت الكروس سكشن اريا بتاع ده، بقى شكل مستطيل بالظبط. امال ايه؟ لا ده بيبقى حاجه، انت لو عملت حاجه بالشكل ده كده فتلاقي عندنا ما بيبقاش كده. امال ايه اللي بيحصل بقى؟ لا ده بيبقى فيه كيرفد هنا وكيرفد هنا، فبيبقى ده فلات كده بيتعمل من استرابس. طب لما نيجي بقى احنا يهمنا، يهمنا ايه بقى؟ يهمنا لما نيجي نرسم، لما نيجي نرسم ايه بقى؟ السبايرال ده انت عارف، انت المفروض انت خدت حاجه زي كده في اعدادي ترسم سبايرال ولا حاجه، حسب بقى الايه الافكار بتاعتك. فتلاقي عندك انت بتروح تاخد مركز من هنا كده، والمركز ده تروح راسم منه نص دايره اللي هو ده. ده انت لما يكون فريلانس، وبعدين بعد كده لما تتحرك اللي بعديه تروح واخد ده مركز وتعامل النص ده، وبعدين بعد كده تروح راجع المركز ده تاني وتعامل نص الفتره ده. كان ده بقى حاجه بالشكل ده كده، وبعدين بعد كده تركز هنا تروح عامل مين؟ تروح عامل النص الفتره. يبقى انت لو خدت بس نص خطوه واحد من دول كلهم تعرف تجيب الاليف. يبقى لو انا عرفت اجيب نص الخطوه ده بس، لو انا خدت نص الخطوه ده يبقى انا اعرف اجيب السبايرال دي حسب عدد اللفات اللي فيه. ليه؟ انا مش محتاج حاجه ثانيه غير ان انا ارسم من النقطه دي، ارسم نص دايره، خلاص انا عرفت النص الخطوه ده وعرفت المركز ده، خلاص انتهى. اعمل ايه بقى؟ اروح طالع على الطرف ده واروح فاتح مسافه، المسافه دي بقت قد ايه؟ اه ده بقت قد القطر اللي فات ده.
وراح عامل نص خط جديد وعمال على المركز ده. انا عرفت المسافه دي قد ايه؟ عرفتها، كانت عباره عن نص قطر ده زي نص قطر ده، يبقى انا عرفت اروح راسم جديد ده، وهكذا اللي بعده اللي بعده اللي بعده اللي بعده لغايه لما اخلص. ده انت لو كان هو فري كده. طب لو كان مضغوط، لو كان مضغوط حسب بقى حسب الضغط بتاعه ده، عمل القطر الكبير ده بقى قد ايه؟ بقى الفرق بين القطر الكبير والقطر الصغير اعرف اجيبه، واعرف اجيب انصار الاقطاع الضغط اللي موجوده. يبقى بالتالي انا اقدر ارسم مين؟ اقدر ارسم السبايدر. طب وده اهو الليف ده برضه انا ببقى عارف التخانه بتاعت الاستراب دي، يعني الاستراب دي قد ايه؟ التخانه بتاعتها دي مقدارها قد ايه؟ واعرف نص القطر بتاعي ده، يعني ان ده دايما كده اهو، واروح راكز هنا واعرف ايه ده؟ ده كده بقى اسمه بقى عرفت الار الاولانيه خلاص انتهت، وعرفت التخانه بتاعت الاستراب دي خلاص بقى عرفت الباقي. ليه؟ انا كده اعرف كده المسافه دي من هنا لهنا بقت المسافه من اول هنا لغايه القوس اللي بعديه ده ار زائد التي، اللي بعديه ار زائد 2 تي، اللي بعديه ار زائد 3 تي، ار زائد 4 تي، حسب عدد الستريبس اللي بتبقى موجوده. الحاجات دي ممكن انت ان شاء الله باذنك عارف تبقى تاخدها في التصميم بتاع ايه؟ بتاع سنه كامله، بس على الاقل تبقى انت ايه؟ تبقى انت عارف الدنيا ماشيه ازاي. طبعا اللي بيهمنا قوي في الموضوع ده ايه؟ هو الكومبريشن والتنشن. الكومبريشن والتنشن دول هم دول الاكثر حاجه احنا ممكن نستخدمها في الرسم في سنه اولى. والاكثريه كمان الايه؟ الكومبريشن. الاثنين دول بيترسموا بطريقه واحده. ده وده بيترسموا بطريقه واحده، ودي برضه بتترسم بنفس الطريقه قريبه منها، لكن بتفرق بس اثنين في النهايه. برضه ده كده نفس الكلام، ده له نهايات كتير. اشكالها كتير، خش كده على النشوه اللي حاجه ودور على السبرنج كده تنشن سبرنج. بعد كده الدنيا يعني موجوده بقى عندك النهايات دي كتير قوي. طب احنا بقى لما نيجي الناس هل انا ممكن في الرسم اجيب لك ايتم زي ده كده واقول لك انا مش عارف ارسم سبرنج وما تجيبش رسم السبرنج؟ ده اللي هيحصل ان شاء الله. هنعمل ايه؟ هندي لك الرسومات اسم سبرينج. السبرينج ده ايه المعلومات اللي انا عاوزها؟ نروح قايلين طب هو السبرينج ده بيتعرف بايه؟ السبرينج كومبريشن او تنشن او التورشن بيتعرف بايه؟ بيتعرف بالايه؟ دول بقى لما نيجي نرسم سبرينج كومبريشن او تنشن او تورشن الثلاثه دول كلهم زي ما اتفقنا كده الكروس سكشن بتاع اريا بتاعهم في الغالب العام من التنشن والكمبريشن بيبقى جزء سرعة يعني مقطعه ضيق. احيانا الكمبريشن ده لوحده كومبريشن بيبقى لوحده كده حاله خاصه، احيانا نعمل الكروس سكشن اريا بتاعه مربع ما بيبقاش ضيق. طب لما نيجي ناخد بقى العام اللي هو ايه؟ ان مقطعه ضيق يبقى كومبريشن تنشن او تورشن ده كله واحد. طب لما نيجي نرسم الكومبريشن ده هنعرف ايه؟ هنعرف الايه؟ اول حاجه لازم نعرف المراكز بتاعت مين الدوائر اللي احنا عاملينها دي، لانها قايلين ان الكروس سكشن اريا بتاعنا ده عباره عن ده. طب لما نيجي نرسم ايه؟ اول حاجه يبقى لازم عندي محورتين. يبقى لازم في محور. المحور ده هيقع عليه المراكز بتاعت مين؟ بتاعت الدوائر. طيب لما نيجي نعمل حاجه بالشكل ده كده يبقى لازم له مسمى، هنسميه ايه بقى؟ هنسميه دي. يبقى ده من اول المحور ده لغايه المحور ده هسميه دي، واحيانا نسميه دي ام. دي مين؟ يبقى ده دي او دي ام. يبقى ده اول حاجه. وبعدين بعد كده بيبقى عندي بقى الواير ده لازم يبقى له قطر، لازم يبقى له دام. طب لما يبقى له دايمتر يبقى انا بقى عندي هنا حاجه كده، لو انا عملت محور هنا ورسمت دايم يبقى دي اسمها دي دبليو. ايه دي دبليو؟ الواير دايمتر. يبقى قطر الواير بتاع قطر الواير ده بيبقى الجبل بيختلف من سبرينج رفيع قوي زي اللي موجود في القلم كده،
وتروح تدور على السبرنت اللي موجود في عربيه النقل تلاقي لك القطر بتاعه كبير كده، تروح تدور على القطر بتاع السبرنت اللي على بتاعه القطر او الميترو تلاقيه اكبر، اللي على العربيه الملاكي الصغيره تلاقيه اصغر وهكذا. يبقى ده اسمه الديت تم. وبعدين بعد كده احنا قلنا انه لما يبقى عندنا حاجه بالشكل ده كده ويبقى عندنا حاجه اسمها فري ليلز. طب الفري ليلز ده يعني ايه؟ يعني معناها انه من اول السطح بتاعنا ده او النقطه دي، مش من المركز، من اول النقطه دي لغايه اخر واحده. يبقى في عندنا كمان واحده كام؟ يبقى ده من اول هنا كده لغايه هنا كده، ده اسمه ال. انت بقى ال ايه؟ اه ده فري. فنروح عايزين ايه؟ يلا نسميه اف. يبقى ال اف، يبقى ال اف ده هو عباره عن الفري لانس. يعني ايه فري لانس؟ يعني ده عباره عن الارتفاع او الطول بتاع السبرينج وهو ما لهوش اي فورس، ما هوش مضغوط وما هوش مشدود. يبقى ده معناه انه بقى عندي طول. طب الطول ده يبقى مقسم ايه؟ ايوه، مقسم لمجموعه من الكوينز. ده عباره عن لفه 2 3 5 7. وانت لما تروح تلاقي كده، لو انت مره اتسرقت وحصل عندك مشكله في العربيه ولا حاجه ورحت للراجل وشرحت الدين الاسلامي بيقول لك انت عايش كام لفه؟ فتلاقي كده في 5 لفه، في 6 لفه، في 7 لفه، في 9 وهكذا. ليه؟ عشان تبقى عندنا حاجه ثانيه اسمها ايه؟ اسمها البيتش. فبيبقى عندنا بقى من المركز ده لغايه المركز الثاني اللي انا هقسمه مره ثانيه، المسافه دي كده بنسميها البيتش، الخطوه. يبقى الخطوه دي عباره عن ايه؟ الخطوه دي عباره عن المسافه ما بين الكويل للكويل اللي بعديه. يعني ايه؟ يعني لو انا لفيت الكويل ده لفه كامله، يقوم السبرنج بتاعي ده او اللفه بتاعتي دي تتحرك من هنا كده، اما لف تنزل هنا. يبقى ده وده، يبقى ده لفه وده لفه اللي وراه. يبقى ده اسمها بيتش. طب البيتش ده بقى مع البيتش مع البيتش مع البيتش نلاقي عندنا حاجه اسمها ال اف. يبقى بقى عندي حاجه بالشكل ده كده، يبقى البيتش. طب هل في علاقه بين ال اف والبيتش؟ في. ال اف ده يساوي مقدار البيتش ده في ال ان، هو عدد ال ان، ال ان ده هو عدد الكويس بس زائد واحد. طبعا العلاقه اللي قلت عليها ده في التعديل، لا لا مش تفرق معانا في حاجه كده. احنا يهمنا ايه بقى؟ لما نيجي نعمل سبرين هنديلك في الحاجات مباشره، مش هنقعد تحسب حاجه. ونعمل ايه؟ نديلك ال ال اف ده، يبقى انا خلاص عرفت ال ال اف، ما دام عرفت ال ال اف يبقى انا انزل منه الدايمتر بتاعت الواير واغطي المركز ده. وبعدين اتحرك من المركز ده للمركز ده مسافه اسمها بيتش. من المركز ده للمركز ده مسافه اسمها بيتش. من المركز ده للمركز ده اسمها بيتش وهكذا. يبقى انا طلع عند ال ال. او لو انا اديت لك ال ال خلاص، يبقى انت تاخد مركز، خدت مركز وبعدين ال ال مكان بخمسه، يبقى ادي واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة، يبقى عملت خمسة، خمسة بيتش. يبقى بالتالي أنا أقدر أعمل نمبر أوف كوينز أو الـ ال اف ده أو ده. طب خلاص أنا عملت حاجة بالشكل ده كده، نعمل إيه بقى؟ قال لك عشان تعمل السبرنت بتاعي ده هتلعب من اثنين، يا إما يعملوا إسقاط يعني يبقى مسقط يبقى فيو، أو يبقى سيكشن. لما يبقى مسقط يبقى إزاي؟ ولما يبقى سيكشن يبقى إزاي؟ نقول بقى من هنا من مسقط او سيكشن الاثنين دول يبقى في عندنا خطوات واحده صغيره. ايه هو؟ انا اروح جاي كده واخد المسافه اللي هي بتاعت البيتش دي نصها واروح ماشي كده اهو واروح حاطط مركز. يبقى المسافه من هنا لهنا دي قد ايه؟ قد نص البيتش. وبعدين بعد كده الناحيه الثانيه لا لازم يبقى بيتش. طب البيتش ده هيبقى فين؟ خلاص اهو، يبقى هيبقى في نص المسافه الثانيه. اللي بعده هيبقى في نص المسافه الثالثه. اللي بعده
اللي بعد وهكذا. يبقى انا عملت ايه؟ انا عملت ادي 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 من على طول. وبعدين بعد كده في عندنا بقى السبرينج ده بيبقى برضه زيه زي السكرو، في منه يمين وفي منه شمال. احنا قلنا ايه الفرق بين السكرو يمين والسكرو شمال؟ قلنا هو استخدم ايدك. استخدم ايدي ازاي؟ اقول كده ادي ايدي اليمين، لو انا لفيت السبرينج ده كده او لو لفيت القلاوص ده كده يوم حركت الخطيه تبقى فين؟ لفوق. طب لو انا عملت كده ايه اللي يحصل؟ ده لو انا لفيت العكس، بص ده بيلف كده، بص كده العكس عقرب الساعه، امال ده هو ده مع عقرب الساعه، يبقى اللي هيحصل هيتحرك فوق، يبقى ده ما يلف ده مع عقرب الساعه يطلع فوق، ده لما يلف مع عقرب الساعه يطلع فوق، يبقى ايه ده؟ اسمه يمين وده اسمه شمال. طب في السبرينج برضه نفس الكلام. انا بقى ايه مش هحط اغلبك بقى في حكايه اليمين والشمال دي، ومش هنفرق عليك هو يبقى يمين ولا شمال، امام يمين ولا شمال، مش هتفرق معانا. لكن في النهايه هيبقى عندنا حاجه بالشكل ده. خلاص بقى انا عملت مجموعه الوايرز بتاعتي دي او المراكز بتاعتي، ايه اللي يحصل؟ ادي بقى اروح عامل حاجه بالشكل ده كده، مماس من الدايره دي للدايره دي، مماس، وبعدين بعد كده مماس ومماس كمان وهكذا لغايه النهايه. يبقى بقى عندي حاجه بالشكل ده كده. لو عملنا كمان يلا اثنين كمان اهو حسب العدد بقى. يبقى انا عملت كده، ايه اللي انا عملته؟ ده انا عملت حاجه بالشكل ده كده. انا عملت ايه؟ انا اخترت ان انا اعمل السبرينج ده بس انا وانا ماشي كده، ده بيلف يمين كده ويطلع ولا يلف شمال؟ ها؟ يمين؟ ولا يمشي تحت العكس؟ ها؟ يمين. طب بص بقى، لو انا قلت استنى بقى، لو انا قلت ان ده اللي بره، ده اللي بره، يبقى ايه اللي يحصل؟ لو انا حسبت ده ايه اللي بره، يبقى ايه اللي يحصل بقى؟ ان الجزء ده كده ما يبقاش باين، الجزء ده ما يبقاش باين، والجزء ده ما يبقاش باين. وانا مش هنقعد نرسم ايه؟ مش هنقعد نرسم خطوط داش في البتاع دي ليه؟ عشان انا غالبا بنرسم ايه؟ بنرسم قطاع. يبقى ده اللي مش باين. فرق ايه بقى؟ فين كمالته؟ كمالته انه ده يبقى مماس، مماس لمين؟ مماس للدايره دي، وده يبقى مماس. ما يبقاش باين بقى. يبقى ده لما يبقى ما بقاش باين كده، ايه اللي يحصل؟ يبقى انا عملت حاجه بالشكل ده كده. ايه اللي يحصل بقى؟ بقى مين اللي باين ومين اللي مش باين؟ بقى ايه بقى؟ بقى مين اللي بيلف بره ومين اللي بيلف جوه؟ اللي انا عملته ده، هو اللي بره؟ ولا ده اللي جوه؟ ده اللي بره. بقى ايه ده؟ ده اللي جوه. قال بقى خلاص انا مسحت ده بقى كده خلاص، وانا مسحت ده كده خلاص. ليه؟ لان انا لو كملت المفروض ده يكمل ايه داش، المفروض ده يكمل داش، وبرضه هنا يبقى في دايره داش، وبرضه يبقى في هنا دايره داش. احنا لما نيجي نعمله كده اصحاب، يبقى نعمله كده كامل، يبقى نعمله كامل خلاص على ده كده. يبقى اللي بعديه، اللي بعديه تبقى حاجه بالشكل ده كده. اللي بعديه يبقى برضه حاجه كده. وانا عملت ده اهو، اللي بعدين نيجي بقى النهايه بتاعتنا دي، في اكثر من نهايه تبقى موجوده، في اكثر من نهايه تبقى موجوده للايه؟ السبرينج ده. احنا بقى لما نيجي نعمل في الغالب العام الحاجات اللي احنا هناخدها وتمر بينا، هناخد الفلات ام. يعني ايه فلات ام؟ يعني ده يبقى عدل كده، يبقى لازم في حته عدل كده، وده برضه يبقى لازم في حته عدل. طب الحته العدله دي بقى ايه ده؟ الحته العدله دي لازم تبقى هي اللي بره. طب لما تبقى الحته العدله اللي بره دي ايه اللي يحصل؟ ايوه ده انا لازم اخد كمان بيتش هنا، خدت بيتش هنا اهي، واروح عامل دايره. الدايره دي انا بعملها ليه؟ انا عشان اجيب لنا خط واحد بس. ايه هو؟ ايوه التماس ما بين ده اهو لغايه فين؟ ايوه لغايه الدايره دي. وبعدين بعد كده بقى ما يبقاش في عندي حاجه هنا. ليه؟ عشان انا لهيت
الخط ده جاي مماس، مماس منين؟ من الدايره دي. لفين الدايره دي؟ هل ارسم الدايره دي؟ لا ما برسمهاش. وبرجع عليها اعمل ايه؟ اه ارسم نص دايره فقط، نص دايره. ليه؟ عشان ده لازم ينتهي كده وارسم نص دايره كده. يبقى انا عملت حاجه مش نفس الكلام اللي انا عملته بره، نفس الكلام اللي انا عملته بره. اروح جاي هنا كده مكمل دي واروح عامل نص دايره، ويبقى في عندي من النقطه دي تماس لفين الدايره اللي بعديها اهو. يبقى انا كده عملت بدل هنا اه ده فلات ان. هل في حاجه ثانيه غير الفلات ان دي؟ اه في، لكن انا في الغالب هنعمل كده ليه؟ عشان انا هنحطه على سطح عادل من هنا وهنحطه على سطح عادل من هنا. يبقى احنا عملنا ايه؟ عملنا كومبريشن سبرينج. سواء بقى كان ده كومبريشن سبرينج والفلات اند بتاعتي دي، او لو احنا عملناه تنشن سبرينج، يبقى كل اللي احنا هنعرف او هنقولك زياده انه الاند اللي هنا دي شكلها عامله ازاي والاند اللي هنا دي شكلها عامل ازاي. طب لما تيجي بقى نحسب بقى كده، اه ده احنا عندنا دي مين ده؟ الدي مين نلاقي في عندنا الدي مين ده يروح عامل لنا حاجتين تانيين، ايه هما؟ عندنا ده كده اسمه ايه ده؟ اسمه دي اوت، ومن جوه هنا لغايه جوه هنا اسمه دي انا. يبقى دي مين هو عباره عن دي اوتر، الدي مين عباره عن دي اوتر زائد دي انا على اتنين. يلا نجيب برضه حاجه ثانيه، اه نقدر نقول انه الدي مين ده هو عباره عن دي اوتر بس ناقص مين؟ ناقص الدمتر بتاعت الواي. وانه دي اما هي عباره عن الدي اوتر بس ناقص اثنين دي واي. يبقى اقدر اجيب او اعمل علاقات ما بين الاوتر دايمتر الانر دايمتر والمين دايمتر. يبقى اللي يهمني زي ما اتفقنا كده النمبر اللي هو اللي احنا قلنا عليه ال ده نمبر اوف تايمز، والبيتش اللي هي الخطوه اللي ما بين المركز ده والمركز ده، المركز ده والمركز ده، ال اف اللي هو الفري لينس. يبقى ده لو انا عملت كده سبرنت، والسبرنت ده معلوش اي خوص. يبقى انا كده رسمت ايه ده؟ اه انا رسمت كده الايه المسقط بتاعي. وزي ما اتفقنا كده لو انا هنرسم مسقط مفيش داعي ان احنا نرسم الايه الخطوط اللي هي الداش خالص نهائي، ما ترسمش خطوط داش خالص في المسقط. هنرسمه زي ما انا اتعلمت كده في الترم الاولاني، ان انا ممكن نرسم مساقط بس يكون الخطوط داش. طب لما نيجي نعمل قطاع ايه اللي يحصل لو جينا عملنا قطاع؟ لما نيجي نعمل قطاع اللي يحصل في الاتي، انه لما نيجي نعمل حاجه بالشكل ده كده اللي يتشال اللي بره لما تيجي تعمله. ليه؟ عشان انت لما تبص على ده من فوق تلاقي يعمل لنا ايه بقى يا شباب؟ يعمل كام دايره ده؟ ها؟ يعمل كام دايره؟ يعمل كام؟ يعمل دايرتين. وتلاقي كده المحور بتاعي ده اهو اعمل لنا دي اوتر ودي انر. وبعدين بعد كده الحته دي كده اه ممكن نعملها، ممكن نعملها، نعملها ايه؟ اه نعملها ان حاجه كده ايه النهايه كده. ينفع زي بعض، ينفع سيبها خالص زي بعض عشان ما نقعدش نلخبطك الدنيا تبقى ماشيه ازاي، لان النهايه دي زي ما اتفقنا كده بتبقى مختلفه. ينفع تسيبها كده على طول؟ اه. قال لك احيانا بنعمل الكلام ده كده ان احنا نرسم دايرتين بس وتسيبها كده لما يكون عندنا اسقاط مربع. وممكن لما يبقى عندنا اسقاط مربع يعني الكروس سكشن اريا بتاع ده ممكن نروح عاملين حاجه بالشكل ده كده. اللي احنا بنقول ده ايه؟ اه ده اسقاطه مربع. طبعا ده لو عايزين اسقاطه مربع اسقاطه مدور احنا عارفين ان كله يبقى اسقاطه مدور. يبقى ده خلاص عملت حاجه بالشكل ده. طب لما نيجي نعمل قطاع، ايه اللي هيحصل؟ اه هقطع من الاول هنا كده. وهعمل كده. يبقى لما باجي اقطع انا قطعت ايه؟ اه ده انا قطعت كل الكويت. كل الكويتس قطعتها، لما قطعت كل الكويتس ايه اللي حصل؟ الكروس سكشن اريا بتاع الكويتس تبان. طب لما يجي تبان بقى ايه اللي يحصل؟ اه ده انا لو هرسم الجزء بتاعي زي ده كده اللي يحصل ايه؟ زي ما اتفقنا اللي بره هو اللي يتشال. طب اللي بره ده هو مين؟ هو الخطوط اللي مايله في الاتجاه ده اللي هو ده واحد ولا ده اثنين؟ اه اللي في الشارع واحد واللي طلع مين؟ اللي طلع اثنين. طب وايه اللي يحصل كمان؟ اه ده زي ما اتفقنا كده الكروس سكشن اريا بتاعت الكويلز دي تبان.
لما ترش الشغله بتاعت الكويلز دي عباره عن ايه؟ اه ده عباره عن تايم، يبقى خلاص احنا عرفناها. يبقى بالتالي انا اقدر اعمل حاجه بالشغل ده. طب لما اجي ارسم المسطر الجنين بتاعها، ما اجيش المسطر الجنين بتاعها انا بس هقول لك على حته صغيره كده وانت هتكمل. لكن بعد كده عشان اعمل لك بس طباعه. طب انا بنعمل حاجه بالشكل ده وراجعين قايلين اه تعالى بقى اعمل المحور ده. اما تعمل المحور ده ايه اللي يحصل؟ ايوه المحور ده هيبقى ايه؟ اه كان انت الجزء ده هو ده اللي هيبان في المسقط الجنبي. فين اللي هيبان في المسقط الجنبي؟ ايوه هو ده. فين هو ده؟ ايوه ده هو الحته دي. ده من هنا لهنا، ده من هنا لهنا، وهكذا ده من هنا لهنا. يبقى ايه اللي يحصل؟ تروح جاي عند اي واحده من دول، اي واحده منهم، وتروح عامل ايه؟ اه جاي كده. ده اللي جوه اللي هنا، اروح واخد ده كده اهو، واروح عامل حاجه بالشكل ده كده، ويبقى ده مركز. خلاص انا رسمت. فين التاني؟ اه ده التاني هنا. يبقى التاني ده اللي هو مين؟ اه هو ده اهو، ده اللي بره، اه يبقى ده اللي هنا. يبقى انا نقلت كده، نقلت مين؟ انا نقلت الاسفلت، كرر نفس الخطوات. بقى ايه هنا؟ طب لما نيجي بقى نعمل قطاع، كان اتفقنا كده، نعمل قطاع، يلا بقى نشيل. يلا نكررنا ده الناحيه دي، بس خلي بالك زي ما اتفقنا، مش الدايره دي هي اللي تتكرر هنا، ولا الدايره دي هي اللي تتكرر هنا، لا ما يبقاش كده. ليه؟ عشان انت الجزء بتاعك السبايرال ده بعمل كده. اه ما تبصش له انت شايف من هنا. لكن لما رجعت كده اه انت شفت حته تحت شويه. الكم ده تحت شويه، تحت قد ايه؟ اه قد المركز ده، قد المركز ده. لما نيجي نعمل قطاع زي ما اتفقنا كده نعمل ايه؟ يلا بقى شيل اللي بره، روح شيل اللي بره ده. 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 ونكمل، نكمل مين؟ اه نكمل اللي جوه، يبقى ده تبقى دايره كده كامله، وادي المماس بتاعي، والدايره التانيه اهي، وادي المماس بتاعي، دايره، ودي دايره، ودي دايره، ودي دايره، ودي دايره، ودي دايره. ويحصل ان انا هشر ده والناحيه التانيه نفس الكلام، وعشر يبقى كده عملت. انا عملت ايه بقى؟ ايوه انا عملت كده قطاع، قطاع لمين؟ قطاع للسبرينج. يبقى انا عملت كده. هل ممكن اعمل اثنين فوق واثنين تحت؟ خلاص كفايه اه زي بعض لو كان في عدد كويس كتير. لكن لو احنا عندنا مثلا خمسه كويس او سته كويس نعمل كلهم مش تفرق. يبقى ده كده ايه ده بقى؟ اه ده انا رسمته لما كان 3 لابس، لما كان 3 لابس. طب لما اجي اقسمه كومبريشن ايه اللي هيحصل؟ ايوه اللي هيتغير ايه؟ اللي هيتغير حاجه واحده بس، هي مين؟ اه هي ال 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 اف. كده الدنيا هتتغير. عملنا كده يبقى ده ال ال اف هي اللي هتتغير. يبقى الفري اكس فقط هي اللي هتتغير. بقى انا دلوقتي بعد ما حطيت الجزء بتاعي ده عندي البليت اللي فوق والبليت اللي تحت. فانا بحطهم في ال اف، لا صغرته شويه. هل ممكن اكبر على ال ال اف؟ هل ممكن يبقى الشريك ده يتحط في لابس اكبر من ال اف؟ في التنشن. انا لسه بتكلم على كومبريشن، ما جبتش على ستة التنشن خالص. فالكومبريشن هينفع؟ مستحيل. لكن ينفع عالي وهينفع عالي. لغايه فين؟ لغايه فين؟ لغايه لما يسموه كومبريشن سوليد. ايه الكومبريشن سوليد ده بقى؟ انه تضغط السبرينج ده لغايه نهايته. يعني لغايه نهايته؟ ايوه لغايه نهايته. يبقى انا هعمل حاجه بالشكل ده كده اهو، ادي المحور وادي المحور الثاني، عملت دايره، والدايره اللي بعدها تبقى مماس، الدايره اللي بعدها مماس، الدايره اللي بعدها مماس. الناحيه الثانيه ايوه نقطه التماس دي هي اللي هتبقى دايره. واللي بعدها تماس، واللي بعدها تماس، واللي بعدها تماس. وتلاقي بقى عندنا بقى عندنا حاجه بالشكل ده كده كله ماله. ايوه ده كده اللي حصل بقى. ايوه ده اللينس ده اللي عمل هنا ده هو ده الكومبريشن سوليد.
يبقى ده اقل لمس ممكن يترسم في سبراي. يبقى دي ايه الجزء بتاع السبراي سواء كان تنشن او كومبريشن. بس الفرق ايه بقى؟ انه انا عندي هنا الفري لينس ده في التنشن ممكن يزيد، لكن في الكومبريشن ده ما ينفعش يزيد، ينفع يقل. يبقى اذا انا كده عرفت ارسم الكومبريشن سبرين في الحاله الفري او في الحاله الكومبريس، كل اللي هتغير ال اف الباقي مش هتغير طبعا، استنى الفي لان لو ال اف اتغير ما كانتش اتغيرت. طب انا باجي اعمل حاجه بالشكل ده كده اعمل ايه؟ زي ما اتفقنا اقعد اقدر ال اف اسمعه على ان وزودت عليه واحد، يبقى ادي واحد اثنين ثلاثه اربعه خمسه سته، يبقى دول كانهم خمسه كوارت. طب اقعد اعدي بقى ال دي قلت شويه، يبقى كل الحكايه اللي ناخد دي واقسمها على مركز 2 3 4 5 6، يبقى دي مسافه 2 3 4 5، يبقى 6 على 5 مسافات. يبقى اقسم الطول اللي عندي الكومبريسور ده على 5 عشان يبقى منتظم. طب هنا عملت بقى الماكسيمم كومبريشن ده اللي هيحصل؟ لا خلاص انا مش عايز لينس، ليه مش عايز لينس ولا عايز بيتش؟ ولا عايز لينس ولا عايز بيتش؟ ليه مش عايز لينس ومش عايز بيتش؟ عشان انا عارف انه هيبقى الماكسيمم كومبريشن بوزيشن هيبقى الواير دي مماس للواير دي مماس للواير دي مماس للواير دي، يبقى كلهم مماس لبعض. يبقى انا كده عارف الثلاث اوضاع بتوع الكومبريشن سبرينج، ونفس الوقت اقدر ارسم نفس الكلام هو اقسمه على التنشن، نفس الكلام ارسمه للتورشن. بس زي ما اتفقنا كده النهايات هنا والنهايات هنا، النمبر اوف وايرز هنا، النمبر اوف وايرز هنا، البيتش هنا زي البيتش هنا، وهكذا. يبقى ده اللي احنا نقدر نقول يعني. يبقى ده الجزء بتاعنا النهارده على الاثنين المشكلة اللي موجودة. حد له سؤال على كده؟ يعني ايه اللي هيكتب السطح الفلاش والسطح الفلاش؟ اه من العادي للعادي، يعني دلوقتي عايز احط سبرينج ده. السبرينج ده ايه؟ هيحطه على سطح عادي مش كده؟ وفي النهاية هعمله على سطح عادي، يبقى طوله ايه؟ من هنا لفين؟ من آخر حاجة هنا لآخر حاجة هنا، من الفلات هنا للفلات هنا. عندنا سؤال تاني يا شباب؟ عندنا سؤال تاني؟ التمرين بقى